الكبده ممكن تعزم، لو انت مرتبط ممكن تاكلوا كبده، يبقى اكله روشه. صح اللي انت يلا نجرب حاجه، اكله بتاعت ايش؟ حاجه فانكي. بتاعت ايش بليفر. بالظبط، ناكل رده يعني بالانجليزي ايه رده. انصر. عنصر. لا الرده دي اروح اقول لها تاكلي ليفر بالعنصر. لا الرده بتاعت الرده دي اسمها بيجدار. باش واضح انت ما بتعديش على المطبخ. ديش طب. طب يعني ايه يعني رده بالانجليزي. وانا مالي، انا انت بتقول فوائد انا هقول اضرار. ماشي. اختراع. خلاص احنا كده قلنا 4، فاضل 6. ماشي. ممكن تفتح مشروع كبدة هيفيدك. هايل. ممكن تعملها سندوتشات. حلو. ممكن تعملها كبدة وصدقتها، ممكن تقلش عليها يا سلام. مع اصحابك، فدي هتبقى مفيدة. هايل. ممكن